سلام les filles، ان شاء الله تكونوا بخير على خير ان شاء الله. اذا اليوم خيرت هذا اليوم ان شاء الله باش يكون اول فيديو ليكم نتوما يا البنات باش تصنعوا هاد السيقان، هاد الموديل اللي راه داير حاله، اللي راه داير حاله في الانستغرام، في التيك توك، في كل شيء. راه كاين عندي شحال من الموديل. اذا اليوم راح يكون اول فيديو تعليمي ليكم. اذا الخرز هذا اللولي راه طلع راه يدير دروك واحد 95,000، 90,000 ال sachet تاع 200 غرام حتى ل 500 غرام، والله مانيش عارفه شحال exactement. والخيط الصناره رقم 7. اذا اليوم راح نعلمكم على خيط الصناره رقم 7 وهذا لولي رقم 12. اذا في خيط يكون طويل قد ما تقدي طولي على حسب ما يتلفلكش ولا يعقد لك، على حسب متر ونص هكا، خاطرش غادي نديروه بين زوج صاي. وندخلو في الضربة الاولى كاع ندخلو ربع خرزات، الرابعة هي اللي نعقدها، الرابعة هي اللي رايحة نخدم عليها. وماذا بيكم الخيط يكون منه ومن قد قد هكا. وهذيك العقدة، هذه العقدة ندخلوها في الوسط هذه، خلاص. ونزيدو نكملو، نزيد ندير وحده منا في الخيط هذا ووحده منا في الخيط هذا، ونخير اما الثالثة تجي في هذا الخيط ولا هذا الخيط باش نبقى كما هاك ونعقدها. فوالا، دائما هذيك العقدة تجي في وسط الخرزه. ونزيدو نكملو، زيروها مليح باش يجيكم الصاك يكون متين هاك. ونزيدو نكملو حتى نوصلو الحاجة اللي رانا باغيينها. اذا هذا الفيديو كان part 1، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا، وماذا بكم ان شاء الله تدعموني ب share و like واللي تقدوا عليه ان شاء الله. اذا الخطرة الجاية نتلاقوا في part 2. مع السلامة.